ما هي أهمية التخطيط المالي وكيفية الوصول إلى المستوى المعيشي الذي نطمح إليه؟ علامة استفهام. موضوع حلقتنا اليوم هو بموضوع التخطيط المالي. تعال نحكي هيك كريم بالأول تعريف للجمهور، شو معنى التخطيط المالي؟ التخطيط المالي هو تحديد أهداف اقتصادية مالية شخصية ووضع خطة لأوصل لهي الأهداف على المدى القصير، على المدى الأبعد والمدى الطويل. كأمثلة مثلا هدفي في الحياة إنه أساعد أولادي في مرحلة التعليم العالي، فأنا بعرف إنه ابني عمره 10 سنين، بعد 8 سنين أنا بحاجة يكون في عندي مبلغ 50,000 شيكل، بدي أعرف وين أوفرهم، وين أحطهم في أي برنامج توفير حتى أحصل على المبلغ هذا بعد 8 سنين. أو لما بعرف إنه بعد 30 سنة راح أتقاعد، فأنا بحاجة إنه أحط هدف قدامي إيش هو المبلغ الشهري اللي أنا بدي إياه أعيش منه لهذيك الفترة، بحاجة إنه أخطط له من اليوم. احنا اذا بنحكي عن الاهميه، ليه هالقد مهم اصلا كل هذا الموضوع التخطيط المالي؟ وليه مهم انه الواحد يعمل تخطيط مالي لحياته؟ برايي التخطيط المالي الهدف منه الاساسي غير الالتوريم اكيد شيء مهم، انه نحافظ على مستوى حياه معين ثابت في كل الظروف، حتى لما نفوت لضائقه ماديه. وحتى لانه في بالحياه ظروف متوقعه، مثل انه متوقع انه الواحد يطلع لجيل التقاعد، وفي ظروف غير متوقعه لا سمح الله مرض او عدم القدره على العمل. فكتير مهم انه نحافظ على نكون عندنا تخطيط مفيد ومرتب عشان نقدر نحافظ على هذا المستوى من الحياه. نصيحه ريم. نصيحة هو كمان مرة الواحد يخطط لبكرة، عيشوا اليوم، انبسط، حدد مستوى معيشتك اللي انت بدك تعيشه وخطط لبكرة، وخلي عينك على مستقبلك. حنا وخليك مهتم غير انه تخلي عينك على مستقبلك، خليك مهتم لكل شيء غير متوقع عشان تحافظ على مستوى حياة تبعك وتضلك مبسوط، ما تضطرش تفوت على مصاعب تؤدي لغير مشاكل مادية، مشاكل اجتماعية أخرى اللي أنت بغنى عنها. أنا بالنهاية بقول يعني زي ما قلتي، مد إجريك ومد لحافك، بس كن قد المسؤولية هاي، وخطط دائما، لأنه التخطيط هو اللي ممكن يخليك تعيش بمستوى حياة اللي أنت بتطمح له. شكرا كثير لكم. بهيك انتهت حلقتنا، بنلتقي فيكم بحلقة جديدة وعلامة استفهام جديدة.